وآبهي رح يتزوجوا بكرة، وبعد ما يصير هذا الشيء براغيا رح تحس إنه لازم يرجعوا لبعضهم، معناها بكرة بعرس نيها وتارون براغيا وآبهي رح يتزوجوا من جديد. هاي حلو. مبروك مبروك مبروك. جهزوا حالكم، ها بدنا نروق. هدول الثلاثة سوا شو مفرحهم هيك؟ يا ترى على شو ناويين؟ اصحك ها، لا تجي من هون، تحرك اشلح صباطك هنيك وقتها فيك تمرق.